السلام عليكم، اهلا وسهلا. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. توحشتكم بزاف بزاف، غبرت عليكم هذا اسبوع ما حطيت والو، ولكن راه ارتحيت مع راه شهرين وانا كنحط يوميا فيديو، واخا التفاعل ضعيف ولكن كندوز الوقت وكنلاهي الوقت ديالي مع هاد الفيديوهات هادو. هادشي اللي كاين، نخليكم مع الفيديو. اليوم خرجنا نتقداو تقديه ديال العيد، المهم التجهيزات ديال العيد، داكشي اللي غنتقداو، داكشي اللي خاصنا. مشينا للسوق انا واختي وحماتي وتقدينا، وها نتوما معايا نخليكم مع الفيديو باش تشوفوا داكشي كاع اللي تقدينا وداكشي اللي خصنا. المهم هنايا كنشوفوا الحوايج في البال، كنا غاديين وبانوا لينا هاد الحويجات هادو ودزنا كنشوفوهم. ضروري حنايا نقلبوا فين ما ندوزو حداهم نقلبوا الحويجات، حيت كيجيو حويجات زوينين في البال والله العظيم الا كيكونوا حويجات فنين ديال الدراري الصغار ديال الكبار، كاينين حتى هادوك ديال الهنود. شتي ديك البسه الفوقانيه وداك الكولون ديالها تيرا واعرين، كاينين تيرا فنين. غير ما كناش عولنا زعما، خرجنا على قبل التقضيه ديال العيد. وخليكم معايا باش تشوفوا داكشي اللي تخدينا، وها نتوما معايا ومرحبا بكم. 40 ريال مطيشه مطيشه تقرن او كيسي زدار زيد شوف هذه انا وهنا جينا ناخذ المشماش، كتاخذ داك المشمش، كناخذ داك المشمش اللي طايب وكنديروا فيه ال confiture. المهم راه غنشاركها معكم في هذا الفيديو نيت، غنشارك معكم ال confiture، ولكن المهم غنشاركها معكم هانتوما معايا، خليكم مع الفيديو وغتشوفوها معايا. نحاس، هذا نحاس ياك؟ انا وياك. نحاس زوين، النحاس زوين. شحال هذا خويا؟ 1000 فرنك الواحد. النحاس هذا كثير. سلسلة نحاس راه غالي. سبيكه هذا اللي زوينين زوين، هذا الماركة النحاس هذا كاين الغلادي ديالو كيديروا 400 10000. انت كبيرة انت فيها مخلطه اصلا، فيها صغيرة فيها كبيرة، تمزيكو بزاف. قول لي هادي القرفه طحنتيني هاد اللي شوفي هادي كاين مشكل، هادي كيبان صغير، يا كيبان انا ها؟ لا هو هو داك اللي كبير هادي مزيان، هادي ولا الاخرى الاولى اللي قلبت؟ شاخر ديال الليمون. نعم شاخر ديال الليمون. ما عندكمش صار والله ما عرفت واش باقي شي حاجة ولا طحني ولا داكشي اللي كاين. لا راه كطحن، كاين واحد العطار لهيه كتعامل معاه، واحد العطار عنده بدا نطحنو تعطيوه ليا صافي كطحن. طاحت واحد الحبوبه. وكي داير حكيم واش حكيم؟ بعد نخلصو غير الكمون وصوص باش ناخدو وقيله ونقيو ما كان لا يطحن طحن زغبر. ودير لي واحد الرابعة من هذا. نضرب بزار. الزيره البزاره والسيرة نتاصاوي. شحال خديتي البرقوق؟ برقوق داير 1400 وكاين 1300. ديال 1300 شحال نص كيلو؟ راه عبر لك فرق ديال 14 ولا لا ديال 16 يعني 650. ديال 13. 650. ديال الباكيت. حاجة زوينة. شحال غتبقى؟ 1800. المهم غير ما ميكا. ما صحيح يعني. انا غتسجع. يا خويا. لا تعريجة. شحال؟ غتبقى هكا. نكون غتبقى غير كاز. هاكي غاين. هاكي الصقور. هاكي عمتي هذيك زرعة. شدي هادي يعني. خمسة غنزيدك 4 باش يوليو 9. زرعة بيضة ما فيش. واش كدير كاع السبله واش نخلي لي واحد الفاصل نعم شنو الدور ما طلعش مقربة. انا شتك وفرح. خليتني مع ديك كاملة. عجباتني هاد القريعه. اجي عزلي معايا الكبير راه قال لي طاطس دريال طاطس دريال. شوفي هادو وها هي ال confiture وجدات. ما صورتهاش معكم من الاول حيت اصلا ما عادي سهلة. نقات ديك سميتو حيدات ليه حيت حماتي اللي صايباتها، حيدات ليه ديك القشرة المشماش وحيدات ليه ديك العلف ديالو والقشره ودارتو في هاد الجميلة هادي ودارت عليه السكر اللي غادي يكفيك انت والميزان ديالك داكشي اللي كتبغي، واش السكر كتبغي بحلو بزاف ولا عادي. المهم وكديريها وكتخليها حتى الصباح، ديري فوق منها السكر وتخليها حتى الصباح. الا صيبتيها في الصباح تخليها حتى العشية. المهم انتي وشغلك صافي، وخليها حتى الصباح ولا المهم انت كتلقاي داك السكر داب صافي وكتشعلي عليها، كتخليها طيب كتعسل كما كتبان لكم. هنا حتى بردات ودرناها في القريعات. القريعات يكونوا معقمين وناشفين، تحيد يكونوا ناشفين ما فيهمش الماء صافي.